ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ النهارده ان شاء الله بناخد شويه خواص كتير تخص التكست، تخص الكلام اللي بيظهر في السايت. شويه خواص كده بسيطه وسهله. هما كتير شويه بس يعني سهلين، مش هيتعبونا في حاجه. تعالوا نتكلم كده الاول. تعالوا نعمل كام ديف على كام باراجراف، اي حاجه كده. بصوا، هنعمل ديف كده صغيره. مهم. نحط فيها باراجراف مثلا، نكتب فيه اي حاجه عني بقى. مش عارف، انجينير كريم اسامه، مش عارف. انا عايز اكتب كلام كتير بس سيفل انجينير مثلا، مهندس مدني. سيفل انجينير. المنظر ده كده، واخد البراجراف ده كده كوبي كم مرة لتحت. تمام. تعالوا بقى نتكلم شوية كده عن أول حاجة هنتكلم عنها النهاردة في ال CSS، هي الشادو. ايه الشادو؟ ان انا ازاي اقدر اعمل شادو للتكست بتاعي، ظل للتكست بتاعي. طيب، تعالوا نتكلم كده الاول قبل ما اوريه لكم شكله عامل ازاي في الحقيقة. يعني الشادو ده بيتكون من ايه؟ بيتكون من اكتر من حاجة. اول حاجة وبالترتيب ده، خلي بالك، يعني الشادو بيتعمل بالترتيب ده كده. اول حاجة الظل اللي بالعرض. الظل اللي بالعرض يبقى حجمه قد ايه؟ فانت بتكتب الفيرتيكال شادو اول حاجه. ارتفاعه قد ايه، وطول وعرض والحاجات دي. تاني حاجه بعده الهوريزونتال شادو، اللي بالطول. الهوريزونتال شادو بالمنظر ده. تالت حاجه حاجه اسمها البلور. ايه البلور ده؟ معناه البلور هو ضبابيه الظل. يعني ايه ضبابيه الظل؟ ظاهر قد ايه الظل بتاعك، ظاهر قد ايه، غامق ولا فاتح، ظاهر قوي ولا خفيف، تقيل ولا خفيف، كبير، حجمه قد ايه من وسط الكلام ده كله. ده اسمه البلور، وهنشوف نتائجه كلها دلوقتي. اخر حاجه طبعا، ودي اهم حاجه، لون الظل، الكلر بتاعه. اذا انا مش فاهم برضو انا هعمل الكلام ده ازاي. بص يا سيدي، انا مثلا عايز احدد ان الديف اللي احنا عملناها، اللي كتبنا فيها شويه باراجرافات دي، عايز اخلي الكلام بتاعها عليه ظل. باجي هنا كده بعمل ديف، وافتح الكود كده بالمنظر ده كده. ثواني، تعالوا نشوف سوا كده. وباجي جوه الديف دي كده اهو، وانزل ستة لتحت. واعمل ايه بقى؟ اول حاجه انا هلونها بس الاول بلون ازرق مثلا، كلر، خليها بلو مثلا كده. انا عايز اعمل لها ظل بقى. بصوا كده، انا بكتب كود اسمه تكست شادو بالمنظر ده. تكست شادو بالمنظر ده كده. اول حاجه بكتبها الارتفاع العرضي للظل. يعني الظل هياخد قد ايه؟ رأسي الاول، معلش. الارتفاع الرأسي للظل بتاعي، يعني الظل ده هياخد قد ايه ارتفاع رأسي، اللي هو لفوق، شبه محور واي في الرياضة، او الواي اكسس بالنسبة للناس بتوع اللغات يعني. طيب بعملها ازاي؟ انا مثلا بكتب دايما، حاول تستخدم ارقام صغيرة عشان ما تكبرش اول الموضوع معاك. حاول تستخدم دايما ارقام من 1 ل5. انا مثلا ممكن اكتب 3 بكسل، ده الارتفاع الطولي ليه، وهقف لغاية كده. مش هكمل عشان اوريك الاول نتيجة الارتفاع بتاع الظل، بس خليني اعمل له لون بس الاول. خلي لونه مثلا جرين، يعني خلي لونه اخضر. انا كده كاتب ايه؟ انا كده كاتب الفيرتيكال. تعال نشوف نتيجته عامله ازاي. بصوا، مفيش اي حاجه تظهر معاك اصلا. خلي بالك الكود ده مش هيشتغل غير لما تكون كاتب الاربع ابعاد. يعني لازم اكتب 3 بكسل، واسيب مسافه، ده الارتفاع الرأسي. بعدين اكتب الارتفاع الافقي اللي هو الهوريزونتال، اللي هو تاني واحد ده. انا هكتبه مثلا هيبقى مثلا نقول كام، 4 بكسل مثلا. بعدين اكتب الضبابية، يبقى شفاف ولا خفيف ولا تقيل. تعال نشوف بنعملها ازاي. مثلا ممكن اخليه 2 بكسل مثلا. خلي بالك ان هو برضه بيتعمل بالبكسل عادي. تمام. تعالوا نشوف النتيجة تبقى عاملة ازاي. اهي النتيجة ظهرت معانا. بصوا، الكلام ظهر ليه ظل اهو. بصوا كده يا جماعة، الظل اللي جاي في الجنب ده تبع الارتفاع الأفقي، والمسافة اللي هو واخدها تحت الكلام دي اسمها الارتفاع الرأسي. الظل اللي جاي بالجنب ده هو الهوريزونتال،
والظل اللي المسافة اللي هو واخدها لتحت دي هي الفيرتيكال. طيب وبعدين خلاص جربنا، فتعالى بس نصغر شوية بقى الحاجات دي عشان هي حاسس إن الارتفاع الهوريزونتال واخد مسافة كبيرة. نخليه هو كمان 3 مثلا، نشوف كده نتيجة عاملة ازاي. تعالوا كده اهو خد مسافة أقرب شوية. طيب ده التكست شادو، إنك ازاي ممكن تعمل ظل للنص بتاعك. تمام كده يا شباب. طيب تعالى نتكلم في حاجة تانية وهي التكست الاينمنت. تعالوا قبل ما افهمها لكم هروح بس في ال HTML اعمل حاجة تانية كده. هجيب كود ال HTML وهعمل باراجرافات تانية بس بره البادي. اهو هعمل باراجرافات تانية بس بره البادي. هكتب برضه فيها كريم بس كده، كريم أسامة. ناخد الكلام ده هنا كوبي وخلاص. المنظر ده كده هاخده زي ما هو يعني. واخد الكلام ده كله كوبي. خلي بالكوا دي نفس الباراجراف بس ايه بره الديف. تمام. تعالوا بقى كده نتكلم في الديف نفسها. عندنا حاجه اسمها التكست الاينمنت، المحاذاه. هي قريبه شويه من فكره البادنج بس هي اسهل منه شويه. طب التكست الاينمنت دي بتعمل ايه؟ والله هي ممكن تعمل اكتر من حاجه. اول حاجه ممكن تخلي لك الكلام في اكتر من مكان في الصفحه. يعني ايه؟ ممكن تحركه لشمال الصفحه، ليمين الصفحه، لنص الصفحه. ممكن تيجي في نص الصفحه. هتقولي طب ما انا بعرف اعملها بالبادنج. بس البادنج 4 اتجاهات، لكن دي بتحركه دايما يمين وشمال بس على مدار الصفحة كلها. تعالوا نجرب كده ونشوف. نكتب كلمة اسمها تكست الاين بالمنظر ده كده. بص بقى يا سيدي، أول حاجة لو أنا عايز أحطه في النص بكتب كلمة سنتر. الموضوع على فكرة بسيط جدا وسهل، وممكن يكون كلام كتير بس هو فعلا بسيط وسهل. تعالوا نشوف اللي بيحصل كده. أهي الباراجرافات دي جت في النص. خلي بالكم إن اللي بره الديف لسه في مكانهم عادي. الباراجرافات دي جت هنا في النص أهي، جت في نص الصفحة بالظبط. طب أنا ممكن أغير عادي جدا، ممكن تخليها رايت كده. ده كده بقول له هاتها في يمين الصفحة. بصوا اهي جت في يمين الصفحة. دي شبه في الصورة لما كنا بنيجي نحط صور. كنا بنعمل حاجة اسمها الباك جراوند بوزيشن، وكنا بنقعد نغير مكانها لو فاكرين. هنا برضو دي نفس الفكرة بس على التكست. طب عايز ارجعها تاني، خلاص خليها ليفت ولا تزعل نفسك خالص. المنظر ده كده ليفت. تمام يا شباب. طيب يا شباب اتعلمنا التكست الاين. تعالوا بقى نشوف حاجة تانية. هي حاجة شبه كود احنا خدناه قبل كده في ال HTML. فاكرين يا شباب كود اليو بتاع اللي هو بيعمل خط تحت الكلمة؟ فاكرين الكود ده؟ عندنا هنا كود تاني شبهه في ال CSS زي ما اتفقنا قبل كده ان في اكواد كتيرة اوي احنا خدناها بال HTML هننساها خالص اول ما ناخد ال CSS. ده كود منه. ايه الكود ده؟ ده كود اسمه text decoration. ده بيعمل نفس الحاجة اللي كان بيعملها كود اليو معانا. مش كود اليو كان بيعمل خط تحت الكلمة او التكست ديكوريشن ده لو عملت فيه كلمة underline هيعمل لك برضو خط تحت الكلمة. تعال كده نشوف. تعال نشوف ايه اللي بيحصل. انا اغير اللون بس الغريب ده، خليه احمر مثلا او حاجة. اهو بصوا عامل لي خط تحت الكلمة بالمنظر ده كده. خط تحت الكلام كله طبعا عشان انا محدد الديف كلها. خط تحت الكلام كله بالمنظر ده. طيب ده كود التكست ديكوريشن. ممكن يعمل خط تحت الكلمة، ممكن كمان يعمل حاجة تانية خالص. ممكن يعمل لي هنا كده خط في نص الكلمة شبه كود الدل بتاع ال HTML. فاكرين كود دل اللي هو كان بيحط خط لما تيجي تعمل خصم أو حاجة زي كده؟ فاكرين الكود ده؟ ده بيعمل نفس الفكرة عن طريق حاجة اسمها لاين ثرو. لاين ثرو ده بيعمل إيه؟ ده بيعمل خط بيعدي في نص الكلمة. بصوا كده، بصوا كده يا شباب، عمل خط في نص الكلام زي شبه كود الدل اللي هو بتاع الخصم لو فاكرين. طيب في كود تاني برضه تبع التكست ديكوريشن بيعمل ايه الكود ده؟ اعمل خط فوق الكلمة اوفر لاين بالمنظر ده كده، اوفر لاين اهو. ده بيعمل ايه؟ بصوا كده، بيعمل خط فوق الكلمة. على فكرة مش لازم يكون خط عادي. ممكن اجي هنا كده قبلها واكتب كلمة دبل اهو، دبل بالمنظر ده كده.
مثلا عشان يبقى خط دبل بالمنظر. تعالوا نشوف كده اللي هيحصل هناك. ثواني اكتب بس دبل واكتب ان هو اوفر لاين دبل مثلا اوفر لاين عشان نخليه يبقى ايه خطين فوق الكلمة. بصوا اهو بقى في خطين فوق الكلمة. انا ممكن كمان بدل كلمة دبل دي مثلا اعمل له دوتد مثلا، اعمل له يبقى منقط عادي يعني. انا لسه بوريك الكلام يعني الفكرة بس. دوتد مثلا اهي، او اعمل لي خط فوق الكلمة منقط عادي جدا شبه اللي احنا خدناه قبل كده لو فاكرين. فانت بتعمل تتحكم في حاجة في شكل الخط وفي مكانه كمان. يعني انا ممكن هنا كده اجي اعمله اندرلاين عادي جدا اهو، اندرلاين اهو، خط النقط تحت الكلمة، وهكذا بقى عادي جدا. نفس اللي خدناه قبل كده ناخده تاني بس في مكان مختلف. في مشكلة يا شباب؟ ده كود التكست ديكوريشن. طيب هل احنا بنستخدمه كتير؟ الصراحة لا. طب هو ايه لازمته الكود ده؟ تعالوا اوريك حاجة. عارفين يا جماعة كود اللينك اللي هو لما بتدوس عليه بيروح نقلك على صفحة تانية زي ده كده مثلا؟ كود اللينك اللي احنا كنا بنعمله قبل كده في ال HTML زي ده كده، اللي هو بحط ايه اتشرف واحط لينك لحاجه هنا واكتب الكلمه اللي انا عايز تظهر للناس. يعني ممكن امسح دي كده خالص واخليها مثلا كريم او حاجه، كريم كده، هتروح رايح هناك اهي يظهر لنا كلمه كريم تحتها خط. ده اللينك لما بندوس عليه بيفتح معانا على صفحه تانية. طبعا انا مش حاطط لينك بجد بس انا بوريك الفكره لو فاكرين كود اللينك بتاع ال HTML. طيب الكود اللينك ده دايما لما بيشتغل من نفسه كده بتلاقيه جايب لك الكلمه اللي انت حاططها في الكود، اللي هي مثلا بالنسبه لنا هنا كلمه كريم دي، وتحتها خط كده، تحتها خط كده. طيب انا مش عايز يبقى تحتها خط، عايز اتحكم في الموضوع ده. اعمل كده ازاي؟ عن طريق التكست ديكوريشن. انا باجي هنا كده وبكتب اسم الكود اللي هو مثلا بالنسبه لنا هنا اللينك، بان عايز اتحكم في اللينك بس. بكتب ايه وافتح القوس واكتب جواه كلمه تكست ديكوريشن بالمنظر ده كده، واكتب كلمه none. نون دي بتعمل ايه؟ دي بتمسح الخط تحت الكلمه. تعالوا نشوف كده اهو، اللينك موجود عادي جدا واخد نفس اللون بتاعه عادي جدا الازرق، بس الخط اللي كان تحتها اللي هو كان هنا كده ده اتمسح. في مشكله يا شباب؟ دي فايده كود التكست ديكوريشن بالنسبه لنا، لو بيمسح الكلام من تحت الخط من تحت الكلمه. تمام يا شباب؟ في مشكله كده معانا؟ ده كود التكست ديكوريشن. تعالوا نتكلم في حاجه تانية. هي هنا كده على الباراجرافات بتاعتي هعمل بس حاجه صغيره خالص بالمنظر ده. بصوا انا كده خليت الحروف اللي في اول كل كلمه، الحروف اللي في اول كل كلمه تكون سمول، اللي هو اي ان جي دي، الاي فيها سمول والكي سمول والاو دي سمول والسي سمول والاي دي ماشي كابيتال. انا ممكن اخليها سمول هي كمان عشان تبقى كل الحروف كده سمول في اول كل كلمه. طبعا ده كانجليزي غلط، انت المفروض اول حرف من كل كلمه بيكون كابيتال، ده المفروض يعني، صح؟ انا عملت حاجه غلط دلوقتي، ازاي اقدر احلها؟ هتقول لي اه عادي برضو عدلهم عدلهم كلهم كده. طب يا عم هو مفيش حل تاني اسرع؟ طب افرض انا يا سيدي مثلا عامل الباراجرافات دي كل واحده منهم في مكان في الويب سايت، هفضل اخش ادور عليها في كل الويب سايت، افضل ادور على كل واحده منهم لوحدها. مفيش حل تاني اسرع؟ لا فيه، عن طريق كود اسمه تكست ترانسفورم. تكست ترانسفورم بالمنظر ده كده. ده بيعمل ايه بقى؟ بصوا كده، لو كتبت كلمة كابيتالايز دي بتخليه يمشي على قواعد الانجليزي، بتخلي الويب سايت بتاعك يمشي على قواعد الانجليزي، اللي هو بالنسبة لنا مثلا هنا لازم يكون اول حرف من كل كلمة كابيتال، صح؟ تعال نشوف كده اهو، خلى اول حرف من كل كلمة كابيتال. ادي الاي وادي الكي وادي الاو وادي السي وادي الاي. لو شايفين اول حرف من كل كلمه كابيتال. في مشكله يا شباب؟ طب لا والله انا عايز اخلي كل الحروف سمول، ينفع؟ هنشيل كلمه كابيتالايز دي بس نفس جوه كود التكست ترانسفورم واكتب جواها كلمه ابر كيس بالمنظر ده كده، ابر كيس. دي بتعمل ايه بقى الكلمه دي؟ دي بتخلي الحروف كلها تكون كابيتال. معلش الحروف كلها تكون كابيتال الاول اهي كده، كل الحروف بتاعتي بقت كابيتال بالمنظر ده كده. طب لا انا عايز اخليهم كلهم سمول، خلاص يا عم تعالى عند كلمة ابر كيس دي وخليها لور كيس بس اهي.
لور كيس دي هتخلي كل الحروف بتاعتك سمول اهو، كلهم سمول. في مشكله كده يا شباب؟ يبقى احنا خدنا جوه كود التكست ترانسفورم 3 اوامر، يا اما كابيتالايز ودي بتخلي اول حرف من كل كلمه كابيتال، يا اما ابر كيس بتخلي كل الحروف كابيتال، يا اما لور كيس بتخلي كل الحروف سمول بالمنظر ده كده يا شباب. في مشكله كده معانا يا شباب؟ في مشكله معانا كده؟ طيب تعالوا نتكلم في حاجه تانية مهمه شويه، برضه هي مهمه الى حد ما. شباب المسافات اللي بين الحروف، اللي بين كل حرف والتاني، افرض انا عايز اتحكم فيها، عايز اخلي المسافات مثلا بين الحروف تزيد شويه، ينفع؟ اه ينفع، عن طريق كود معانا اسمه letter spacing. letter spacing. ايه كود الليتر سبيسنج ده يا شباب؟ معلش انتوا عايزين اكبركم شويه. ايه الليتر سبيسنج ده؟ الليتر سبيسنج ده المسافات اللي بين الحروف. انا بحط هنا، ممكن احط هنا كلمه نورمال عادي زي ما هو كان مقترح عليا، مثلا كلمه نورمال دي كده عادي بيسيب لي المسافات زي ما هي. طب افرض لا انا عايز اكبر المسافات بين كل حرف والتاني، خلاص يعني كبر، حط اي رقم انت عايزه، بس طبعا نصيحه حاول تحط ارقام من 1 ل5، ارقام صغيره. يعني اكيد مش هيبقى حاجه حلوه انك تحط مسافه بين كل حرف والتاني مسافه كبيره، بس انا عشان بشرح وعشان عايز اوريك النتيجه هحط رقم كبير، عشان بس انا عايز اوريك النتيجه بس. بصوا كده 20 بكسل مثلا. ايه اللي حصل؟ شايفين يا جماعه المسافه بين كل حرف والتاني اللي هي دي، المسافه اللي في النص بينهم دي كده، المسافه دي 20 بكسل. المسافة بين كل حرف والتاني اللي هي زي دي كده 20 بكسل، دي كده 20 بكسل، دي 20 بكسل. تمام؟ طبعا شكلها مش حلو انا عارف، بس دي المسافة اللي بين الحروف. المسافات بين الحروف وبعضها 20 بكسل. طبعا زي ما بقول لك نصيحة ليك، حاول تحط ارقام صغيرة، مثلا خليها 5 بكسل بالكتير. في مشكلة كده يا شباب؟ طيب طب انا لا انا مش عايز اتحكم في المسافات بين الحروف، استنى اوريك الاول 5 بكسل دي اهي كده، المسافة بين كل حرف والتاني 5 بكسل. طب لا أنا مش عايز أتحكم في المسافات بين الحروف، أنا عايز أتحكم في المسافات بين الكلمات. عادي جدا يا عم، عندنا كود تاني اسمه وورد سبيسنج المنظر ده كده، برضه لو عملتها نورمال عادي جدا هيشتغل معاك عادي، مش هيحصل أي حاجة، المسافات أصلا بينهم وبين بعض نورمال. طب لا ده أنا عايز أخليها حاجة معينة مثلا، عادي جدا عايز أكبرها مثلا، خلاص يا عم تعالى نحط رقم، تعالى مثلا نحط 10 بكسل، يعني المسافة بين كل كلمة والتانية 10 بكسل. بصوا كده المسافة بين كل كلمة والتانية 10 بكسل. خلي بالك الليتر سبيسنج بيعمل ايه؟ المسافة بين كل حرف والتاني، لكن الوورد سبيسنج بيعمل المسافة بين كل كلمة والتانية. انا ممكن اغير دي مثلا اخليها 20 عشان اوريك برضو النتائج بشكل اكبر. 20 بكسل اهي كده، المسافة برضو بين كل كلمة والتانية 20 بكسل. في مشكلة يا شباب؟ في مشكلة معانا كده؟ بس تاني زي ما بقولك نصيحة حاول تخليها دايما نورمال عادي، يعني اللي هو متقفرش، نورمال اهي، وهنا كمان نورمال برضو، بس أنا عشان بشرحها لك عشان لو حبيت في يوم من الأيام تستخدمها يعني مش أكتر. تمام؟ في مشكلة كده يا شباب؟ طيب في حاجة شباب، احنا اول ما بنحط اي حاجه في ال HTML او باي امر يعني بلاقي حاجه بتحصل غريبه قوي، بلاقي ان الكلام دايما بينزل لي هنا على الشمال كده، مفيش مسافه قبله خالص. تقول لي اه عادي نحلها، احنا خدنا البادنج، البادنج، بس البادنج فيه مشكله، البادنج بيسيب لي دايما مسافات من يمين ومن الشمال ومن فوق ومن تحت، ولازم الاربع اتجاهات، لازم الاربعه، يمين شمال فوق تحت. طب افرض انا مش عايز كده، انا عايز يسيب لي مسافه من الشمال بس، في حل للمشكله دي؟ في حل. ايه هو؟ عن طريق حاجة اسمها تكست اندنت، كود اسمه تكست اندنت، مش موجود هنا اهو، معلش ثواني، اندنت اندنت اهو. ايه بقى كود التكست اندنت ده؟ ده المسافات اللي الويب سايت هيحطها لك قبل الكلمة من ناحية الشمال، قبل الكلام. شايفين المكان ده كده؟ شايفين المكان ده كده؟ هيحط لنا فيه مسافة. انا مثلا ممكن احط مثلا برضو رقم كبير شوية عشان اوريك النتيجة، احط مثلا 30 بكسل. ده هيعمل ايه بقى؟ ده هيحط لك مسافة قبل الكلام 30 بكسل. بصوا اهي، شايفين المسافة دي كده 30 بكسل. طب ايه الفرق بينه وبين البادنج؟ الفرق يعني التكست اندنت بيحرك بس يمين وشمال، وده اللي يلزمنا اكتر. البادنج بيحرك دايما في الاربع اتجاهات، يمين
وشمال وفوق وتحت. تمام، ده الفرق بينهم بس. طيب في حاجه، هل انا ممكن اغير مثلا ما اكتبش بادنج واعمل تكست اندنت؟ عادي براحتك، عادي جدا يعني. انك تكون عايز تسيب مسافات من ناحيه الشمال بس، عادي براحتك. تمام، البادنج لما تكون عايز تسيب مسافات من كل الاتجاهات، من الاربع اتجاهات بتوعنا يعني. تمام. طيب تعالى نتكلم في حاجه بقى. دي ديف، انا هحط الديف دي كده، هحط لها ويدث مثلا. هقول مثلا الويدث بتاعها، معلش ثواني، خليه مثلا 300 بكسل. ماشي 300 بكسل اهو بالمنظر ده كده. وهديها كمان باك جراوند كلر عشان عايز اوريك كام حاجه. باك جراوند كلر لسه منزلش اهو. اخليه مثلا لون رصاصي جراي، زي ما انا كنت غالبا شرح معاكم في الحصه برضه بنفس اللون يعني. اهو بصوا كده. انا بس كل اللي عملته ان انا حددت الديف دي كده باللون ده. في مشكله؟ طب ايه يعني؟ مش فاهم، احنا بنعرف نعمل الكلام ده. هاجي هنا في ال HTML وهعمل حاجه صغيره. هاجي هنا كده في الاخر، في اخر الديف خالص، وهزود نقط كتير كده. بصوا، هزود نقط كتير قوي، زودت اكتر من نقطه يعني. تمام. وبعدين هاجي ابص في الموقع، تعالى نشوف ايه اللي هيحصل. النقط دي شغاله معانا اهي، صح؟ طيب تعالى نشوف حاجه تانية، ان انا ازود كلام. هاجي هنا كده وازود مثلا حرف الاي في كل الاتجاهات. بصوا بالمنظر ده كده. تمام. ايه اللي حصل بقى؟ شفتم لما زودت حرف الاي، لما زودت حروف زياده، اللي حصل ان الحاجات دي خرجت بره الحدود بتاعتي اللي انا قايل عليها. انا المفروض الخط الرصاصي ده دي حدودي، ده اخري. المفروض يا جماعه ما تخرجوش براه. ايه اللي خرجهم براه؟ ايه اللي خلاهم يخرجوا بره الويتس بتاعي؟ دي مشكله كبيره. طب ازاي اقدر احل المشكله دي؟ عن طريق كود صغير خالص في ال CSS نفسه اسمه وورد بريك. ايه وورد بريك ده؟ تعال نشوف الاول. اكتبه الاول قدامك، وورد بريك بالمنظر ده كده. واكتب دايما فيه كلمه بريك اول على طول. تعمل ايه بقى كلمه بريك اول دي؟ الكود ده كله على بعضه بيعمل ايه؟ بص كده اللي هيحصل. اول ما بيلاقي نفسه قرب من الحدود بتاعتك اللي انت قايل عليها، اللي هي بالنسبه لنا ال 300 بكسل، بيروح على طول من نفسه كاسر الكلام ومنزله تحت السطر اللي بعده. بيكسر الكلام وينزله السطر اللي بعده. كود الوورد بريك ده مهم جدا لو انت هتعمل ويدث وهايت، ده اساسي تستخدمه. طيب تعالى بس كده ارجع تاني اعمل حاجه تانية. همسح اللي انا عملته ده كله. جميل قوي كده. همسح برضه النقط دي كمان. بالمنظر ده كده. هرجع كل حاجه يعني زي ما كانت. تمام. وبعدين هاجي هنا في السي اس اس بقى واعمل حاجه. طبعا انا كده رجعت كل حاجه زي ما كانت، في كل حاجه خدت مكانها. بس بقول لكم ايه، انا حاسس ان المسافات اللي هي بقى الفاضيه دي كتير، من حجمها كبير كده. هو في امر في الويدث وفي الهايت يخلي، في الويدث بالذات يعني، يخلي اللون اللي هو بتاع الباك جراوند بتاع الخلفيه ده على قد الكلام بالظبط؟ في امر بيعمل كده. ايه هو؟ هتقولي عادي انا هفضل اغير في الرقم ده لغايه ما تظبط معايا. ماشي، دي فكره. طب في فكره اسرع. باجي هنا جوه كود الويدث وبكتب كلمه اسمها فيت كونتنت. فيت كونتنت بالمنظر ده كده. دي بتعمل ايه؟ بصوا كده، بتبقى على قد الكلام بتاعك بالظبط. طب ثواني، طب ما هو مش سايب هنا مسافه؟ ما المسافه دي متسابه ليه؟ المسافه دي متسابه عشان انت قايل له هنا انك عامل تكست اندنت بالمنظر ده. تكست اندنت ده المسافه دي على طول مش هيعرف يعمل فيها حاجه. انا هوقف الكود ده كده ثواني. بصوا، لما لغيت كود التكست اندنت بقى على قد الكلام بالظبط. بقى على قد الكلام اهو بالظبط، لو محاوط الكلام بالظبط، مش سايب فيه سنتي زياده ولا سنتي ناقص. شايفين يا شباب؟ في مشكله كده معانا؟ كده احنا خدنا اكتر من حاجه. خدنا الليتر سبيسنج والورد سبيسنج، وخدنا التكست اندنت، وخدنا كمان الفكره بتاعت الويدث دي، وخدنا التكست ديكوريشن والتكست ترانسفورم. خدنا اكتر من فكره في الفيديو ده، وخدنا كمان الالاين والشادو والحاجات دي كلها. اعتقد كده كفايه معانا الفيديو ده. بالتوفيق يا شباب، شكرا.